حنا جالسين كنتفرجوا جامعين يدنا، ما نقدروا لا interactيو معاهم، ما obviously ما نقدروش يشدوهم، so حنا جالسين كنربعوا يدنا وكنتفرجوا في السينما، that's it. راه دي logique. دابا المشكل انت ملي كنا كنجيو حنا كنحاولوا équilibrer، ولا que ce soit انا، que ce soit انت، que ce soit فودكا، que ce soit صابر، كنجيو بوكسعات، كنجيو للبوليس كيتهايب واحد شوية شويه، حنا كنمشيو نقلبوا هنا كتبقى déséquilibre. البوليس ديما مشكل. هذا علاش؟ لان ال players ما كيعرفوش يربيو مع البوليس. وكما عاوتاني غنرجع لل viewers، I'm sorry، راه ال viewers عندهم دور كبير، que ce soit streamers و viewers عندهم دور كبير. كتبقاو تشكاو على البوليس، تبقاو تراشطو في البوليس، تبقاو البوليس حامضين، البوليس قلاوي، البوليس هذوك. كنقول لكم انا البوليس ما الدراري قولوا لي، اش نبقاو في Discord ولا نمشيو نديرو réaction تاع بالنسبة على المثالي وال réunion؟ واش بان لكم الدراري؟ DS نبقاو، تبقاو تصنتوا لهذا الشيء ولا؟ دابا انا دخلت لل DS، قلت لي دخلت ديما تنمشي معاكم لداك الشيء الدراري بالرجوله، فهمتيني؟ الدراري اللي بغى بالنسنس يكتب واحد، واللي بغاني نبقى في ال DS يكتب جوج بالرجول. عقلتوا البوليس ديال 2021؟ علاش في نظركم ولاو بقاو صحاب IRL لحد الان؟ هما عندهم Discord ديالهم، هما كيلعبوا فيفا ديما، هما كيتلاقاو ديما IRL، كيسافروا بعضياتهم. علاش؟ حيت تكريات ليهم واحد ال période اللي حنا عطيناهم powerful فيها وبقاو صحاب وعشران، ما خليتوهمش، que ce soit viewers، que ce soit streamers، que ce soit players، ما خليتوهمش. كتنيكو ديال امهم والبوليس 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 والبوليس. ايوا يدكم في الخرا، ما كاين لا بوليس لا والو. انا ما عنديش حل، غتبقى كما هي، ما تضربوا راس ولا تطلق لا ولا والو. تعلموا تاربيو مع البوليس، ديك الساعة البوليس غيرجعوا لراسهم. ولكن بلاتي هذا اخويا، حل انا عندكم نلقى نتوما، ما عندناش حنايا. البوليس اخويا تتاربي معاهم بعض المرات تيكون شي واحد مطوكسيكي عليه، بحال انا ذاك النهار مع الشرايبي ساعة ونص وانا تنخرج معاه بالحوحشي، اول واحد تيمشي ليه live حيت ضرب PNJ في المدينه. راه تتاربي معاهم بعض المرات، راه ما تياربيوش معاه، تيجيو بعد منك ولا قبل منك شي واحد مطوكسيكي عليه، تيقول راه داك ال toxique نشدو نعاود نضربو في واحد اخر. راه داك النهار ساعة ونص وتناربي معاهم ساعة ونص، ونجيب محامي ونخرج في الاخر. كنتي كتعاير. شنو هو؟ راه بالسيف ما نعاير اخويا، راه ساعة ونص وانت شادني، عمرك كنت شي واحد تيبقى في الحبس ساعة ونص؟ الناس راه تتموت وتيصيفطهم في المؤبد في دقيقة. لا لا عشيري، سي تعاود تراجع هذيك السنه، ساعة ونص وانت قابضني، راه اربيت معاك ودرت راسي ومشيت معاك، راه ديك الوقت كان ممكن نقاويك ونزيد في حالاتي، واربيت معاك ومشيت وعيطت على محامي وعيطت على player واحد اخر. ما عشيري حتى انتوما راه كيما تطوكسيكو على les gangs، حتى هما تيطوكسيكو عليكم. ما كنهضروش على ال toxique بحال هكذاك، وكنهضروا على بلاتي نشرح لي صابري صابري، لا لا بلاتي بلاتي، عافاك عافاك. دابا صابري كنهضروش على كنهضروا على ار بي toxique ولا شي على حاجة، ار بي البوليس، كنهضروا بصفة عامه. كلكم ك players ما كتقبلش ان بوليس يقدر يكون حقار. لا شوف، البوليس يقدر البوليس يقدر يكون حقار، البوليس يقدر يكون حقار، متفق معاك، mais خصو يعرف على من يحقر. انا بوليسي قبضت واحد الانسان، لا دابا خليني نكمل الفكرة تاعي، خليني نكمل الفكرة تاعي، الله يرحم لك الوالدين. دابا هي بلا شي مشكل، خليني نكمل الفكرة تاعي. انا بوليسي ياك، البوليسي تنتعامل ديما مع واحد الانسان اللي en face معايا، قبضت واحد الانسان بدا تيطوكسيكا عليا، راه غادي نحقر عليه باش مرة اخرى يقبضها يريزني يقبضها كيما با. قبضت player تيتعامل زوين، تيهضر زوين، مكوبيري معايا، تنقول له ديري ديك تيديرها، ما بغا يهرب، واخد معايا ال scène ك RP، bien sûr هذاك غادي نتعامل معاه مزيان. انت تتعامل على حسب الانسان اللي قال لك. كاين شي بوليس لا تيشوفوا مثلا شي توكسيكا على هذا صافي تيبقى شي توكسيكا على هذا وعلى هذا. انت خاصك تكون واحد الانسان اللي raisonnable، فهمتيني؟ تتعرفي الانسان خو RP ديالو toxique مع جين مو سير مع l'extrême، كان معاك زوين كل معاه زوين صافي. دابا هادشي اللي قلتي ليا en général مزيان، ولكن اجي ننسى دابا ال RP واجي نمشيو للواقع. غنسى ال RP دابا واحد الدقيقة واجي نمشيو للواقع. راه بعض المرات غطيح مع بوليسي وانت ولد الناس، وولد الناس ولد الناس وظريف والله يعمر، هذا غطيح في بوليسي حقار طحتي فيه، donc غيحقر عليك وبزز منك تقبلها، ومن بعد غتتبع القانون of course. كذلك ال RP بغيت نوصل لكم هاد ال idea الدراري، sometimes تقدر تطيح في بوليسي غيحقر عليك، خاصك تما تقبلها ويمشيوك les items ديالك، ولا شفتي هذاك ال abuse ديال الحقره اللي دار لك غتجي تمايا تكمل مع ال scène، غتخليه يحقر عليك، حيت صافي يحقر عليك هو عنده ال power تما، ما تخرجش HRP، خليه يحقر عليك وتكمل مع ال scène. وملي تكمل مع ال scène ديك الساعة غادي تجي عند admin اللي حنا كنسميهم وزارة زعما كبر منه، غتجي عند admin وديك الساعة غيشوف لك كان abuse power غيبانيه. اما في اطار ال RP راه من حقه يحقر عليك مرة مرة. انت عندك جوج les choix تما، يا اما تكملها RP، يا اما تكملها RP، يا اما تجي عند admin. اما باش وسط هذيك الحقره ديال ال scène نديروا منها قبه وقبه، راه ما يمكنش. وراه هادشي اللي وقع في ال serveur. اي واحد كيحس مشى ليه item ولا مشى ليه شي حاجة اللي بالنسبة لي ما خصهاش يمشي ليه، ما كيكملش ال scène، كيكبرها بزاف. لا، كملها، خليه يديها و RP معاه و RP معاه حقر عليك ياك الشاف. واش ولكن او لا من بحال اللي عمل لي داناس ديك النهار بحاله. ملي كنت انا وياك ياك تما صافي، انا قلت داناس ما غنعاودش ال RP معاه، ساليت انا. هو كيكتب، اسمعني، هو كيكتب في الشات كيقول انا ملي كنمشي نضرب store البوليس كيديكونيكتاو. كيفاش؟ انا ستريميها، ها هي، ها انا ستريميها، تفرج اخي داناس اللي عملت. مرحبا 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 مرحبا. مرحبا، هاي تفرج لي تينا وقول هاك اخي هاك. دراري صافي، chill chill في ال chat، chill، ما تبقى تكتبوا لا واحد لا جوج، خلينا نشوفوا هذا الفيلم هذا. هادي عملت بحال هيدا وصافي هشام، وسيرتي لو لصق في الحائط جيمس بوند زعما. وبلاتي انا نوريك، انا نشوفك على هادشي. السلام عليكم. وعليكم السلام. وقف تما، وقف. هز يديك. شنو واقع؟ شنو واقع؟ وهز يديك. هز يدك. واخا، ماشي مشكل، نطلع. مشى خبع سلاح ويجي، صافي صافي هيدا صافي. من حقكم، لا، من حقكم، من حقكم الدراري، من حقكم، ولكن انا غنجاوب، انا غنجاوب. صافي من هادي. لا بلاش، لا wait، لا wait، لا وصبروا الدراري، الله يجازيكم. خليه يجاوب، خليه يجاوب، خليه يدافع على راسه. زيد فيها، شوف شوف فيها. انت اخويا. اجيك من الاخر، اجيك من الاخر. هذه ما تدافع، هذه ما فيها ما يدافع، ولكن ازيد ازيد، حنا نسمعوا. لا، الواحد واخا خاصو يكون غلط يدافع، ما حدو باقي شي حاجة ما يدافع. لا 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 لا. سير. راه غلط، يا راه غلط، of course راه غلط. دابا قلت لك اخويا بيناتس، دابا في ال RP ديالي انايا normalement كنت قبل من هاد la scène هادي، خصك تشوف قبل من la scène. دابا انت جيتي وريتيني تفاحة مثلا مسوسه، ولكن ما عرفتش كيفاش تسوسات، فهمتي؟ ما شفتيش كيفاش، واش ما سقيتيهاش، واش ما عطيتيهاش. انا معك، زيد، انا معك. ما علينا. انا جيت اخويا كنت مفايتي مع واحد الكانغ، البوليس كانوا تابعيني، مشيت بدلت اخويا اللبسه وخسرت 100 دولار، واخا المدينة ما فيهاش الفلوس، خسرت 100 دولار ومشيت صوبت واحد اللبسه وصوبت الماسك ديالي واللعيبات، وجاي اللوطيل مع نازل هز يديك. donc انت كبوليسي خاصك تعقل بعدا اول حاجة على اللبسه ديالي، ماشي تجي هكاك target كول. لا. نيشان غتجي عندي غتقول لي لا. وبلاتي وبلاتي، أصبر. لا. في هذه القضيه. بالتالي هذا في القضية اللي قلتي دابا، حنا ملي ماشي هيدا. ما وقفناش عليك بناء على داك الشيء اللي وقع قبل، كان shot fire en face l'hôtel وانت كنتي اقرب واحد لذاك ال shot fire. انا جاي باش نتشيكي معاك وندير لك ال test ديال ال gunpowder عاد نبروسيدي معاك. انت طلعتي هربتي، خبيتي صاحبي السلاح في لوطيل. ولكن انا راه كنت قبل، راه مشيت بدلت حوايجي، انا وليت واحد الشخص واحد اخر ما عنديش علاقه. باش عرفتي؟ راه ما بقاتش. لا bro، وقفوا عليك البوليس باش يقضيو معاك شي اكشن، ما يمكنلكش شي جوج سلاحات شادينك وعادي. راه المهم راه كملنا الاكشن، ما ريبورتينا ما والو، باش تعرف كملنا ومشينا قلنا الى بحالنا، ولكن ديك الشيء شفتها انا. شوف مزيان جبت هذا l'exemple. انا دراري عافاكم، on évite نعطيو des exemples من بعد، حيت غادي نصدقوا بحال بني ادمين. ولكن غناخذوا ال positif من هذا الشيء اللي وريتها بيناس، هو ان sometimes انت داير واحد الجريمه، داناس ولا اي واحد هنايا داير واحد الجريمه، وديك الجريمة مشيت درتي مجهود، درتي مجهود، بدلتي حوايجك، كنت انت ما في خباركش ان راه وقعات جريمة اخرى تما. كنتي في gas station، كنتي في gas station، جيت بغيت دير l'essence، بدلتي حوايجك وبدلتي الطوموبيل وبدلتي، وانت راه انت البوليسي راه صافي كنهضر على، ما كنهضرش على stream sniping، كنهضر على واحد اخر، ما stream sniping ما تقلوه. في حمسوسه في عدسوسه. خراني بالضحك فاش قال لي عندها في حاجي، ما عرفتش كيفاش تسوسات. واه يا صاحبي الهربه وحق الله. اش RP؟ واش اللي كتبغي تقول دابا؟ حنا stream sniping لك داناس تما، رانا بيدي كنت مستريمي وانا اللي كنت كنسوق. لا، انا نقول لك علاش داناس، لا، نقول لك علاش، انا نقول لك علاش. the fuck. سير معاه في الاكسيون، كمل معاه الاكسيون وتيق في الاكسيون وتيق. هو دابا ما غاديش نزيدوا لقدام. ايوا ما والله ما بقات غنزيدوا لقدام، والله ما غنزيدوا لقدام، والله. ماشي هيدا. والله ماشي ما هيدا. غنزيدوا لقدام، والله ما غنزيدوا لقدام، ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. هو جاب قول لي جيب يا بوليسي. وعلاش ما كاينينش البوليس هاد الدراري؟ كنقول لكم انا بغيت نوري لكم علاش وصافي. بنات، وهو ما عرفكش شكون نتايا، وهو طالع لي shoot fire وجايب غير RP shoot fire. شنو هو؟ بقى بارك تما يبقى يلعب بالبي. واخا نحول خويا باش نصلح. دابا هما سمعوا صوتي في l'hôpital، تلاقاو معايا في l'hôtel، قال لي هز، راه ما يمكنش انايا ال shot لا لا لا. في l'hôpital خاصهم. لا علاقة. لا اصاحبي، لا لا لا، دارت شي بعيدة bro. لا اصاحبي، هذيك false ID كيعيطوا لها، by the way، ما عملنا لكش false ID. اش كيقولوا لك هذا؟ ناس، اسمع هذا، اش كيقولوا لك؟ هما عندهم shot fire تما، ياك؟ جايين تما قبل shot fire، تلاقاو معاك، باغيين يكونتروليوك، خليهم يكونتروليوك، خليهم يديو لك سلاح تما غتروبورتي. ولا كانت حنا les admins غنشوفوا ال POV ديالهم، ال POV ديالك بان لنا شي حاجة غنردوا لك. تيق في les admins، ما تبقاوش تخسروا les scènes. انا ما كنهضرش معاك انت بوحدك، كنهضر مع كلشي. لا، هو الغلط كاين، هو الغلط راه كاين، of course، فهمتي؟ stream snipe كاين. فهمتي؟ stream snipe كاين، وكاين les professionnels stream snipers كاينين، فهمتوا؟ كاينين. سولني انا اخويا باش عرفتيني هنا، سولني. واحد ما يجبدنا الدراري، نقول لكم الدراري اللي عنده شي preuve، انا كندوي على راسي الدراري باش نقول لكم، اللي عنده شي preuve راه قلت لي زاد جوج سيمانات، ماشي سيمانتين، ها هي جبد لي preuve. ما جبد. لا لا لا، كنخدم العقل، كنخدم العقل. تحت الارض، مر البحر، وسط البحر. لا لا، كنخدم العقل. فودكا. دايس حداك. انا راه قلت ديك المرة في ال room، اسمعني فودكا، اسمعني باش ندوي على راسي مع كاع، ما ندويش كاع مرة ولا اقسم بالله راك des admins هما. زندقي زندقي. جينا نهضروا على stream snipe الدراري، سمحوا لي بزاف، جينا نهضروا على stream snipe. غير الاكشن اللي وقعت ما قبل هذيك، راه كنا انا وبوشعيب وكان shot fire في الاوتيل، ودينا واحد من ناركوس وغير دينا l'hôpital، ما كان حتى واحد تما. غير وصلنا l'hôpital دخلوا علينا وطيحونا في l'hôpital، example. انا كنت. لا شوف، wait wait، اسمح لي، اسمح. واياه، فهمتك. وابو اسحاق تينا صناع عليك هذا وهذا، ولكن ديك هذا وهذا من جاب ال info bro راه صعيبه. so انا بيدي انا، ولكن انا راه هذاك هو. ولكن انا كيفاش بغيتيني نخمم؟ فهمني، راه هذا كترصد، فهمتي؟ يا كتربط مرات. عرفتي الدراري، فاش كنت صغير حلمت بانه فاش تكون عندي 31 عام تكون عندي عائله، وليدات، مرتي تطيب، وديك الصفارات الكوكوتات ديال. تخيلوا معايا 31 عام قاعد في Discord تنهضروا على المشاكل ديال اللعبه، فهمتيني؟ اللعبة اللي ولا نصاتي يلعبوها صحاب Free Fire. يا الهي، والله لا اله الا الله محمد رسول الله، يجي لي شي تاويل الخير. راه بقيت بحال هكا صعيب.